ماشي مشكل، ها زيد قرب. المهم سمحوا لنا اخوتي، انا عندي كرسي gaming، كرسي gamer كيقولوا له، كرسي gamer كما كيقولوا. راجلي ما عندوش، مسكين مسكين. عندي كرسي. وري له الكرسي اللي عندي، ترى. ما نشوفوش، ها يتكون من ثلاثة حاجات الكرسي. باش يطلع شويه. مقمر، مسروق من العرس هذا، سرقناه. كان شافوا مولاه بالله يكلمني. شوي. المهم اخوتي، باقي ما حن الله باش نشريو كرسي بحال هذا تاني ان شاء الله، ان شاء الله فوقاش ان شاء الله. المهم غادي نديبانيو دابا. المهم هو ريان موجود معنا في هذا الفيديو، ما نزيدوش نطولوا معكم، حتى شويه انت، ما نزيدوش نطولوا عليكم ان شاء الله. ماشي مشكل. ان شاء الله اليوم غادي نعملوا réaction على ال best of ديال العرس ديالنا. عندنا ال PC هنا، غنتفرجوا في ال best of معاكم. ما يمكنش تفرجوا فيه بوحدكم، حتى حنا خصنا نتفرجوا في ال best of معاكم. المهم بسم الله. احاسيس. خلينا نتفرجوا. كيبدا الاحاسيس. المهم بالنسبة للقاعة وال traiteur، البنات اللي intéressées طبعا سولوني في الهاتف، حق بنات تطوان غيكونوا عرفوها. القاعة هذه قاعة الأهرام اللي في طريق الملاليين، و traiteur عملت traiteur بدر. حبه جنة أنا عشت فيه، قربه فرحة حلمت بيه، ده اللي بيحلو عمري، ده اللي أنا هديله عمري، يا ملايين استناله. L'écran كانت surprise. مهما قلت له حكاله مستحيل اوصف جماله، رقة الدنيا في عيونه، قلبي كان الله في عونه، من اللي انا حسيته معاه، حبه جنة انا عشت فيها، قربه فرحة حلمت بيها، ده اللي بيحلو عمري. اللقطات هادو اللي كيكونوا بحال هادو كيكونوا غير في ال best of، يعني الا طلبتي من المصور يعمل لك ال best of غيعمل لك هاد اللقطات. الا كان فيديو ديال العرس عادي لا، راه ندخل روحك شو بقاو كيقولوا لك دخلت عند المصوره للبيت. عمل روحك فيلم هندي، عمل روحك تتصور وانت ما في بالكش، عمل روحك تمس في ال veste وانت ما في بالكش، عمل كل شيء ما في بالكش. جاو عند خوتو كيقولوا له بوس خوك باش نصورك، وهو خوه jamais باسو، باسو اول مره غادي خوه غادي يبوسو، باسو في ال best of. انتما غتشوفوا اللقطه، ولكن شوفوا والله العظيم صعيبه، قسما بالله صعيبه. وتخيل كتكون بهذاك العيا والثقل وهي كتدخل عليك، كتبقى تقول مثلا يعني العداله الحجامه اللي عملت لك، تبقى تقول لها عمل روحك تعمل لها في الغوجه اللي ديما هي déjà عمل روحك. كملت وعملت لي. صعيبه والله، صعيب صعيب. انا في ال best of عانيت باش تصور هاد ال best of صراحه. ده اللي انا هديله عمري، يا ملايين بستنى له، مهما قلت له واتحكى له مستحيل اوصف جماله. ايش هادشي؟ باش نرسم لك اللحيه بالقلم؟ انا عاد كنشوف هادشي. عملتي الماكياج؟ عملت شويه مش برشا. تشد عليك هذيك فازة نتاع فهمت، نتاع عريس تعمل. ما قنعتينيش. الدنيا في عيونه، قلبي كانت الدنيا امشي مش كمل. في مسكينة العدالة اللي عدلت لي حتى هي طلع على الدم والله العظيم. كتكمل لي الماكياج وكيجي لها عاود لها، اعمل راسك زعما راك تماكيج لها. صافي كملت لي الماكياج. لكن صراحة عذاب ال best of، ما نكذبش عليكم. قلبي كان الله في عونه، من اللي انا حسيته معاه. تربط المستحيل. كل يوم انا اروح. اعمل روحك. أنا مش هخبي ولا عليك إنه غيرني وسرقني وإن أنا اتعلقت بيه. اللي فات من حياتي ضاع قبليه، في حاجات حلوة حصلت معانا دي كل ما عرفتش واش لاحظتوني وانا هابطة كنقرا في القران. صراحة ما وقفتش هابطة وانا كنقرا في القران وكنقول في الاذكار، وصراحة والحمد لله كانت حاجة عاونتني باش مشى لي stress. وباش المهم هاد اللبسه هادي بالنسبة للناس اللي ماشي في الشمال كنسميوها اللبسه التطوانيه، لبسه خاصة بمدينة تطوان، كتلبسها العروسة التطوانيه. اول لبسه هي اللي كتهبط بها في القاعه، اول لبسه كيشوفوها بها الناس. لحظة زيد غلاوته وناوي أعمل تاني إيه لما غمض قلبي شايفه اسمي غنوة ما بين شفايفه، صوته أجمل صوت، ابتسامته مطمناني، يوماتي بان عليه مشغول بالأمانة، وبصراحة كنت عمري ما هلقى راحة لولا بالصدفة لقيته، ده اللي بالغالي اشتريته منى يعيش وياه على طول. كل يوم أنا روحي على عمر. من احسن اللقطات في العرس هي الدخلة ديال ريان وعائلته. المهم حنا كما قلت لكم في الشمال كتكون العروسة هبطت باللبسه وجالسه، عاد كيدخلوا العائلة ديال العريس، والدخله عجبتني. والناس اللي كاين ناس علقوا على ال drapeau هذه، بالعكس انا عجبتني، انا كيعجبني هكذا تداخل الثقافات وكيفاش هما دخلوا لابسين لباس تونسي وهازين الراية التونسية، واختي وصاحبتي هما بالرايه المغربية. ماتش ماشي عرس، ولكن انا شخصيا عجبني l'ambiance، والناس كاملين قالوا زعما دازوا اجواء مزيانه. مش هخبي واداري عليك. قلت لك بانت، اقسم بالله المصور كيقول له بوس لا يده، واش كيعمل؟ كيعطني كيشوف على يدي شد واحد. قلت لك بانت في اللقطة، والله حتى نزل والله من حي. سرقني وإن أنا اتعلقت بيه، اللي فات من حياتي ضياع قبليه، في حاجات حلوة حصلت معانا دي. هاي هي حتى ما كانش نسمع. بريشة ملاك كتاب مكتوب يا ولقى بين دروب، يا وجمع بين القلوب، يا وجمع بين الروح، هاد النهار في الجنة محسوب، شوفها بالهوا كدوب، سبحان علام الغيوب، سره في حلاله كيبوح. بريشة ملاك تكتب مكتوب يا ولقى بين دروب، يا وجمع بين القلوب، يا وجمع بين الروح، هاد النهار في الجنة محسوب، شوفها بالهوا كدوب، سبحان علام الغيوب، سره في حلاله كيبوح. وهيلي يا عيني وكاس البلار منك غار، وهيلي يا عيني وكل شي مزينك جاب الخبار، وهيلي يا عيني وكاس البلار منك. انا الهزة العماريه ملي هزوني ما بانتش. دابا هذا غير ال best of، يعني اللقطات الاساسية. باقي غنحط لكم هنايا في يوتيوب، غنحط لكم فيديو طويل وغتشوفوا جميع اللقطات يعني بلا موسيقى كما هو الاصلي، هذا غنحطو لكم. فهمتوا ديك الهزة العماريه كيفاش عملت؟ تتشوفوها في الفيديو الطويل. وهنا خصكم تشوفوا في الفيديو الطويل باين مع ريان ما كيعرفش التقاليد، يعني هو تونسي. هذوك الرجال اللي كيهزوا العماريه الله يجازيهم بالخير، كيقول له بوس هنا، اعمل هكذا، زيد هكذا، بوس هنا، وراي مسكين غير كيبوس ما فاهم. والله بالرسمي اسمع، اللي يجي اقسم بالله يجي كل مرة يطلع لك واحد، اسمع اعمل هذه، اسمع اعمل هذه، اسمع ايش عملنا، ايش اعمل هذه، حاصل اسمع تبعه كاو مش فاهم حتى ما فاهم والو، ما فاهم حتى حاجه. بلاش. المهم هذه اللبسه الثانية اللي كنقولوا لها في الشمال لبسه الاميره. انا عملت اربعة لبسات à part اللبسات اللي عملت في الدار، تكونوا تفرجتوا في انستغرام. في القاعة عملت اربعه، عملت التطوانيه والاميره والفايد الحنة و la robe. وهيلي يا هيلي كلشي مزيانك جاب الخبر، ولا لا العروسة واليوم جات زيد الناس، ولا لا العروسة وجاي ديالك فوق الراس، ولا لا العروسة واليوم جات زيد الناس، ولا لا العروسة وجاي ديالك فوق الراس. لا واعرة. يوم الفلسفة مرسوم سما من غير غيوم، زينة بالقمر ونجوم ورضات. هادشي ضروري غادي تشوفوه في الفيديو الطويل اللي غنحطو لكم. حاجة ركزت عليها في العرس ديالي، ركزت على الفرقة اللي عملت، فرقه ديال العسل، احسن فرقه في تطوان صراحه، الخدمة ديالهم ناضيه ناضيه. المهم وركزت لا على بصراحة الصحراء. يعطيهم الصحة. غتشوفوا في الفيديو الطويل كيفاش كيغنيو في الصحراء المغربية والواد وادي وصوت الحسن ينادي وتنشطوا الناس تنشطوا. كانت احسن هذه. شو عندك الدخلة ديال راي العائلة ديالو، وعندك هاد اللقطة فاش كنا كنغنيو على الصحراء. غتشوفوا كلشي في الفيديو الطويل ان شاء الله. فهمتي؟ دازت مناشطة. الوالدين حماس. يوم طريق برضا مفروش نهار زين، كلشي حاجة كويسة. يوم الفلسفة مرسوم سما من غير غيوم، زينة بالقمر ونجوم ورضات الوالدين، يوم طريق برضا. الحنة. كانت تضربكم فيها صغير شنو. اللهم صل اقسم بالله شو ما شاء الله عليك. بسم الله نغلو الشيطان أولى طلوع زوال. كيف جاتك العزة التليفون؟ اقسم بالله واعرة. راي كنقول له عندك الزهر عشتي هاد التقاليد والله. المغربية. كنقول له العرس والله. المغربي ماشي حيت انا مغربية، وحق العرس المغربي فعلا لا يعلى عليه. لا، في برشا تقاليد وعادات وتقاليد وباقيين محافظين عليها، حتى تونس فيها عندها عادات وتقاليد، اما ديما تمشي إنسان تتطور، كي- مش قاعدة نحن نفسها. كنحافظوا على تقاليدنا، فما ما بلايص نقدروش فيهم. نستغناو عليهم صراحة. وعجباتو، عجبوه الاجواء بزاف. المهم صراحة هاد اللبسه هادي هبطت بواحد الزربه، هبطت كنجري هنا، كانت شي 3:30 الصباح ولا شحال. المهم تعطلت بزاف للاسف، الوقت ما كانش كيما فيسا كنت يتعدى، باغي. فيسا فيسا. الوقت داز طاير صراحة. وهاد اللبسة إلا لاحظتوا راه حتى المكياج وهادي راه ما عطيتلوش الوقت ديالو، دغيا دغيا لبس ونزل. ولكن المهم الحمد لله هو كلشي داز، راه نقرب تدخل شوية في راه بعيد. الحمد لله هو كلشي داز بخير وعلى خير، هذه هي أهم حاجة. فين طالع؟ إيه، على الدخل. حل الدار. وصلي وعلى محمد. لازمكم تكونوا كيكة معناها، ما كنتش اختي تضحك. الغزالة الحنة خاص الإنسان يكون هكذا مثبت. هادو عملوا الشوهة في الحنة درعيان. هاد les détails ما غتشوفوهاش في هاد الفيديو، غادي تشوفوهم في الفيديو اللي من ورا هادي. غتشوفوا الشوهة اللي عملوها كيضحكوا هو وخوتو مع لبسوهم هادوك. المهم الحنة ديالو ضروري تفرجوها وكاملة مكمولة. نقول لك لازم الحنة تكون فيها مكش ما حزين، متأثر زعما. متأثر زعما. بصراحة ما نجمتش نتأثر، ما نجمتش نكون حزين في اللقطة هذيك. ولا غادي تشوفوا في الفيديو اللي من موراها، متحمسة تشوفوا داكشي، غتضحكوا مزيان. انتم من بعد غادي تشوفوا هنايا ركزت على الفرقة الجوق، يعني قلت لهم ما تعملوليش الفن ديال الحنة حزين، ما بغيت حتى شي واحد يبكي، ومع ذلك كاين اللي بكى واخا هي ما عملتش داك الموال الحزين، دايا دازت هذا، ولكن كاين اللي بكى. وانا قلت لها انا عرسي ما باغاش فيها البكي والدموع والتخلي الغمة لقلبي، ما بغيتش. خايل فيه ولا خايل فيه يا لله، لا الحنة وراء وجيبوها مع جنها، سيدنا محمد يشفع في الأمة، سيدنا محمد يشفع في الأمة، وراء الحنة وراء الماء وراء الحنة جيبوها مع جنها، سيدنا محمد يشفع في الأمة، سيدنا محمد يشفع في الأمة. بالنسبة للعشاء الماكلة اللي حطينا هاد les détails كاملين، عارفه البنات باغيين هاد les détails هادو كلشي ان شاء الله غادي تشوفوه في الفيديو طويل العرس. كيف جيتكم؟ ها؟ كيف جيتكم؟ لبست وفهمت وقلت له والله حتى نعمل حنة مغربية على حق وطريقه ما كيما والو. وخوتو مساكن، خوتو تا هما لابسين مع مفوضين امر الله. حطيتهم تحت الامر الواقع، عزلهم ما كانش يتصوروا ولا حكيت. برجولية تحية لمحمد و collègue هذوما. شنو اسمه هذا collègue؟ ما عرفتش اسمه. ما نعرفش، collègue معروف، collègue هكا. برجولية شابو عليهم، اقسم بالله رغم اللي ما نعرفهمش وتكون صحابي حاصلوا عندهم 10 سنين ولا 20 عام، حفلوا لي الجو وركحوا وفرحوا وعملوا كل شيء. والله العظيم مساكن صراحة عملوها في الفيديو الطويل غتشوفوا. تشوفوا كل شيء. مساكن نشطوا الحنة العريس والله العظيم نشطت بيهم صراحة. هزوا السينية ودوروا لعمارها، الجيران والحباب يما فرحانين بيها، هزوا السينية ودوروا لعمارها، الجيران. I swear to God when I come home, I'm gonna hold you so close. كي جاكم ال costume وال I swear to God when I come home, I'll never let go. باش نكون صريحة معاكم أنا ما عجبنيش العرس، حاجة مزروبة هي هادي. عندي واحد الخبر، لبست la robe blanche في تونس، و la robe blanche في تونس جيت حسن من المغرب، غنبارطاجي معكم ان شاء الله العرس عاود ديال تونس ملي لبست هنايا la robe هادي، دوزو هادي سكيبيوها هادي. المهم You to know that we're falling so fast, we're falling like the stars, falling in love. And I'm not scared to say those words with you. مول ليموزين كيقول انا jamais في حياتي بقيت حتى لهاد الوقت، كيقول صافي خصني نمشي بحالي، خصني غير وقت باش نخرج. تخيل الضغط، قطعتها والناس ما قطعتها وخرجت، ما جلست، ما عطيناها للناس، ما حتى شي حاجة، وفي الاخر كاملة طاحت وتسيبت. Oui. جات في ال tarte. الحمد لله اللي جات في ال tarte ما جاتش فينا حنا، هادشي اللي كاين. I say we're falling like the stars, we're falling in love. I swear to God I can see four kids in no sleep. We'll have one on each knee, you and me. And when I held your hair up, you had too much. ايه حرام. And I need you to know that we're falling so fast, we're falling like the stars. يعطيكم الصحة، بارك وشكرا الله فيكم. على المشاهدة. ان شاء الله غادي نحط لكم الفيديو بالتفاصيل ديالو كاملة. هذا كان غير لقطات هكذا صغيرة ومهمة من العرس، وهذا ما كان، وخليكم على خير.